هذه هي brosse soufflante المعروفة ب One Step، هذه غير العادية، هذه كدير 120 درهم، هذه غير العادية. وكاين اللي كيبيعها ب 150، 170، 200، كل واحد وبشحال تيبيعها. هذه كدير 120 درهم. هذه مبدله في l'emballage ومبدله في اللون، وهي راه بحالها حتى هي One Step. هذه كدير 130 درهم، كدير 130 درهم، ونفس الخدمة ديال الاخرى. بالنسبة للبنت اللي شعرها خفيف تخدم ليها، وبالنسبة للبنت اللي شعرها قوي وحرش هي خصها تخدم بها، ولكن مرة مرة خصها تحبس حيت غتسوط عليها، وفي نفس الوقت كتسخن بلاصة اليدين وكتسخن من الفوق وبلاصه الكابلي، وبلاصه الكابلي تتلوى. وهذه هذه كدير 150 درهم، حتى هي One Step، ها هي كدير 150 درهم. وكما قلت لكم حتى هي كتبقى غير عادية ماشي d'origine. هذه مشطه، هذه مشطه سخونة، هذه كدير 400 درهم، هذه كدير 400 درهم، فيها l'emballage زوين، مهم تقول كتبان original. هادي انا كنوريكم les pièces ديالها. هادو الريوس عاطين تيعطيو معاها واحد الريوس، هادي سميتها الماركة ديالها سميتها انزو. وهذا الراس ديال الشوشوار، كيعطيوك معاها الراس ديال الشوشوار. هذا ال casque راه هو مرسوم، هذاك ال casque مرسوم في الكرتونه، كيديروه على حساب السخونيه ديال الشعر، وكيديروه les mèches، كيديروه للصبيغ. وبالنسبة للثمن ديالها هادي كدير 400 درهم في الاسواق، كدير 400 درهم. انا صورتها لكم مزيان باش اللي بغاها يعرف السمية ويعرف اي حاجة. وهادي original، هادي الريفلو، هادي الريفلو، هادي زوينة، زوينة بزاف وكلشي كيشكرها، هادي مشكورة. وبالنسبة للثمن ديالها كاين اللي كيبيعها ب21000، كاين اللي كيبيعها ب20، وهي تدير 18.